فين السلام عليكم، احنا معكم عاوتاني في واحد ال vlog صغير. المهم ما تديوش على الصوت ديالي الاخوان، راني باقي مريض ولقيت مشكل مع هاد البحه هادي ما بغاش تمشي ليا. المهم اليوم عندنا العيد، المهم نتوما حتى الغدا ان شاء الله غادي تعيدوا. mais بما انني كنت خدام اليوم صراحة ما دوزتش النهار مع مالين الدار، وقلت علاش لا ملي نجي من الخدمة ندي معايا ريان ونمشي لواحد البلاصة زوينة بزاف ندوزو فيها النهار ونفوجو فيها بعضياتنا، وقلنا علاش لا ما نبارطاجيوش معاكم هذا النهار هذا. المهم الحديقة اللي جينا ليها اليوم سميتها غافرز. المهم ما بعيداش عليا بزاف، تقريبا بشي 10 كيلومتر هكا. كنجي ليها ديما حيت صراحة نقية بزاف وفيها واحد الجو يا سلام، وفيها مناظر واعرين بزاف، وفيها فين تلعب، فيها فين دير ال sport، فيها فين تجري، فيها فين يلعبوا الدراري. المهم في هذا الممر هذا لصق لي ريان قال لي ضروري نمشيو فيه، حيت صراحة كنت خايف عليه لان ما كاينش ال grillage في الجناب. mais صراحة تبارك الله عليه ما خاف ما والو، حيت علاش قال لي خصنا نمشيو مع هاد البلاصة هادي باش نمشيو نقلبوا على الديب. ما عرفتش شنو هو المشكل ديالو مع هاد الديب، حال حتى يشدو. Ja, ik zie het. मन खोली बोली राख है। भोलि होला नहोला माया खै। اللي كنا غادي للدار حيت صراحة تبدل الجو، بدات الشتا كطيح، بانوا لينا هاد les machines هادو، قلنا علاش لا ما نجيو نتريناو واحد شوية، حيت رمضان كله ولينا عاطينا غير الشباكيه، الحرائر، المسمن، البطبوط، ربينا واحد الكرش. او جينا قلنا نتحركوا واحد شوية انا وريان، وريان هو ال coach ديالي اليوم. في هاد اللقطة هادي تحدات لي المراة، قالت لي دير 10 نطيب لك اللي بغيتي. ها انتم كتشوفوا النتيجة ديال رمضان وديال المسمن وديال الشباكيه. Daar is een wolf. Daar. هاد اللقطة هادي على بونت كان غادي يحيد ليا عليا. Allez, kom. Ja. Allez, kom, kom, kom. Kom. Allez, kom. Kom. Ah, ah, ah. Heb je gevonden? Daar. Kom, kom. ايوا سيادنا احنا راجعين للدار، كيف كتشوفوا ريان طاح كومة وحده هو ينعس. بدات كطيح الشتا الاخوان، وبطبيعة الحال كيف ديما غنسدو على الدجاج. واش كاين شي بيض؟ دا voilà، بارك الله فيكم، سلامه.